شعار ركضة أمل للبنان، واليوم اللي عم نشوفه هو قوة الرياضة وإمكانية الرياضة إنه تجمعنا تحت هالشعار اللي بده يرجع وعم بيرجع النبض لقلب بيروت. عن جد انه نحن نتوحد ونركض كلياتنا ايد وحده بلبنان شيء كثير حلو، خاصة بالظروف اللي عم نمرق فيها، ان كانت ظروف اقتصادية او سياسية او شو ما كانت. الماراثون كثير حلو، الأجواء كثير حلوة، هيدا لبنان اللي بنعرفه، رجعت الأجواء الحلوة لبيروت. كنا بنتمنى إنه العدائين الأجانب يجوا يركضوا معنا، أشقائنا العرب يجوا يركضوا معنا. أبطال ال full marathon 42.